الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا من وراء حجاب يرسل رسولا ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا يوحي بإذنه ما يشاء
أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. أوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان لكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض إلى الله تصير الأمور الله الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. خبرگزاری بین المللی قرآن ایکنا